السلام عليكم، شراكم البنات؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. جيتكم فيديو جديد وهو مشترياتي تاع cosmétique للعيد ان شاء الله، عيد الفطر ان شاء الله. على بالي طولت عليكم وعندي مده ما درتش فيديو. كما تعرفوا البنات مع رمضان وكذا ما قعدتش. كي شريت مرة هذه حوايج تاع cosmétique للعيد ان شاء الله، قلت والله غير نشاركها مع اصدقائي، عندي مده ما شفتكمش. كما قاعدين تشوفوا البنات، اول حاجة هذه اللي قاعدة قدامكم هي la brosse Enzo، كنت نشريها ونمشط بها ان شاء الله. عجبتني كي عاد مليحة، هي منها la brosse منها سيشوار منها كلش، قلت نشريها ن profiter فيها خير البنات. كما قاعدين تشوفوا نبدا نحكي لكم. شوفوا كما قاعدين تشوفوا la marque Enzo، باينة la marque مليحة. انا ما جربتهاش، ما زلت ما جربتهاش، كنت نجربها نهار العيد ان شاء الله. واللي عندها واحدة كيما هكا ولا تستعملها تقول لي est-ce que مليحة ولا لا. شوفوا البنات هذه la brosse كيما هكا تبدلوا لها قداه عندها قداه راس كما قاعدين تشوفوا. هذه la brosse ثاني، هذه ان شاء الله تكون قاعدة تبان لكم برك مليح. وهذه هي مليحة، قال لي اي مليحة البنات. انا ما زلت ما استعملتهاش، كي نستعملها ونقول لكم. كما قلت لكم البنات اللي عندها وحده زيها ولا ما تستعملها ولا عندها فكرة على الموديل كيما هذه تكتب لي تحت في les commentaires est-ce que مليحة ولا لا. هذه اول حاجة نعرفها لكم. كنت نحكي لكم حوايج تاع cosmétique اخرين اللي شريتهم. عندي هذايا شامبوان ولا après-shampoing، هذو نستعملهم والمولي شعري البنات. La couleur هذه البوردو هذه اللي خرجت على شعري، قلت نحكمهم طول ان شاء الله ما نسمحش فيها. هذوما ملاح هكا لشعر البنات كما قاعدين تشوفوا، شامبو ولا après-shampoing. اسمها نبعد هذا برك باش تبان لكم. زدت شريت البنات gel douche هذا فينيس، انا ما فهم نستعملو مليح. انا نشتي gel douche Venus، ماركة فينيس مليحة البنات. زدت شريت هذوما déodorant ما فهم نستعملهم، انا ما فهم نستعمل هذه قليله بسيف لقيتها البنات. انا هذه ما تخطينيش انسيدونس. ولقيت ثاني ماي واي هذه قالوا لي بوكلي مليحة، قلت نشريها نجربها معكم ان شاء الله. وزدت شريت هذيا ضاي هذه تاع الخيار مليحة بزاف البنات، كديريها تضمنك ريحه النقا كما قاعدين تشوفوا البنات. زدت شريت هذه البنات تاع الحوايج يطراسيو بهم، كاينه في ال noir وكاينه marron، تجي معاهم la brosse تاعهم والجل تاعهم هكذا هكا مع بعضها. بغا اللي ما فات تراسي ولا تستعمل الموديل هذايا دير capture عليه وتشريه. البنات اني ما شفيتش على les prix تاع كل حاجة. انني قاعدة نصور لكم برك، واللي بغات اي موديل هكا ولا عجبتها اي منتوج وبغات ال prix تاعها تكتب لي لتحت، وانا نحاول طير نعرف ال prix تاعها ونرد عليه. ثاني لهنا شريت البنات حاشاكم هذوما les socquettes ثلاثة هكا مع بعضهم. انا نلبس هذوما ما نلبسش طوال، جبت واحد في ال blanc وواحد في ال gris وواحد في ال noir. ثاني جبت stick هذايا البنات، بسم الله. هذا البنات انا مالفه نستعمله مليح. ثاني شريت fard à joues هذا البنات بيوتي، دايما ماركة بيوتي البنات. بغيتو تشريو حاجة مليحة شريو ماركة بيوتي، تفكروها ولا بغيتو ديروا capture اني نقرب لكم ان شاء الله تكون تبان لكم برك مليح. ديروا capture عليها وشريوها البنات. ثاني شريت هذه fond de teint تاع الغبرة كما قاعدين تشوفوا البنات. شريت fond de teint هذه البنات، انا ما نستعملها نوت هذه كنت نشريها، وهو نصحني مول cosmétique قال لي ادي الماركة هذه راهي تغطي مليح، خاصة اللي عندها وجهها فيه حاجة. فيها الحب، فيه الدسه، هذا يغطي روعه. ها la marque Beauty ديما البنات. قلت والله غير نديها انا كروحت جربتها البنات، لقيتها روعه، تغطي روعه. اللي بغات دير capture على هذه la boîte هذه دير capture هذه البنات. وحتى même ال prix تاعها normalement ماهيش غالية، تكون في 30 هكذا. زدت شريت البنات، شريت هذه الكريم تاع ترطيب الوجه، هذه ثاني قال لي مليحة، ديرها قبل المكياج تاعك البنات. هذه هاي مليحة، اللي بغات دير، انا قلت لكم البنات اللي بغات دير capture دير. شريت الماجيك هذا البنات، ما نستغناوش عليه، باين دائما يحضر هو. ثاني شريت ريسيل هذايا، شوفوا الشيتا تاعو واش مليحة البنات، ان شاء الله تكون تبان لكم. وشريت ثاني، شريت هذا ال vernis او rose، ان شاء الله يكون يبان لكم. شريت هذا ثاني البنات la marque Beauty كما قاعدين تشوفوا في ال rose. وشريت هذا يا ثاني هم. شريت هذه ثانية البنات Beauty، دايما البنات هذه نخدم بها ال fond de teint تاعي، نمشي بها. هم يجيو ثلاثة مع بعضهم، واحدة يدتها لي اختي البنات كما قاعدين نشوف. زدت شريت هذوما les lingettes en cas نمسح بهم ولا. وشريت هذا البنات look اسمه لماع، ماما يبان لكم هكذا، جا فاتر، حاجة مليحة. وثاني هذا ريسيل حتى هو اسمه لماع، ان شاء الله يكون يبان لكم مليح حتى هو. هذا البنات روعه، هذا وهذا مع بعضهم روعه. وخلطت هذوما البنات البارفان، هذه خلطت قرعه كبيرة تاع 50، وهذه خلطت تاع 20,000، كنت en cas نديرها في sac نهار العيد ولا. هذه هو اللي قال لي نصحني بها، خلطت لي مسك رومان مع والله لا شفيت البنات مع نتفكروا نقول لكم. هذه دارها لي 20,000، نديرها في sac نهار العيد ولا. وشريت هذو ثاني اللصقه هذوما تاع الاظافر، كنت نلصق بهم تاع العيد، اني شريتهم دابا كنعتهم لكم البنات. كي ندير فيديو تاع مشترياتي تاع القش ان شاء الله اني نصورها لكم نعت لكم. وشريت هذا ثاني rouge à lèvres، هذا كان ان شاء الله يكون يبان لكم عفوا. ان شاء الله يكون يبان لكم. هذا هما البنات مشترياتي تاع cosmétique للعيد ان شاء الله. اللي بغيت نشارك معاها القش، مشترياتي تاع القش تاع العيد ان شاء الله، تكتبوا لي لتحت البنات في les commentaires باش نتحفز انا وندير لكم فيديو ان شاء الله. اللي بغات، انا قلت لكم البنات بغيتو نعطي لكم القش تاعي تاع العيد ان شاء الله، اني نصور لكم فيديو ونحطو نحطو غدوه ان شاء الله اذا بقينا من الحيين. درك ان شاء الله نكون خفيف عليكم، ما كنتش ثقيلة، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. هيا bye bye البنات.